يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. شباب، هذن فراخ غر ومقطات وبيهن زلفينات، العدد مالتهن 40 الى 44، بيهن 6 بدرنقات امهاتهن مقطات، والبقية طيور بيهن غر ومقطات وزلفينات، الأغلبية غر ومقطات. صلى على محمد وآل محمد. خاتل. صلى على محمد وآل محمد. هني مناقيرن كلهن يصير ابيض. اللهم صل على محمد وآل محمد. كل الطيور يشابهن، وطيور كلها بغداديات، دحجال ولينات، وطيور ما شاء الله صبغة كلها وحدة، طيور كلها صابغات، بيهن 6 بدرنقات. هذا 1، هذا 2، 3، 4، 5، 6. صلى الله على محمد وآل محمد. ذني هسه عزلتهن أمانة الله، ملقحات ومعالجات، وهستوني عزلتهن. صلى الله على محمد وآل محمد. هذا الأحبش مالتهن بيه فتحة، هذا يفتح منقاره يصير كله أبيض. الطيبي ضمان هذا يفتح منقاره. صلى الله على محمد وآل محمد. اخوان، ذني العدد مالتهن 40 الى 44، اطيور كلها بغداديات، امهاته كلها غر ومقطات، وطيور كلها صابغة تحجال ولينات. العدد مالته 40 الى 44، بيهن 6 بدرنقات، امهاتهم قبطات. ذن الطيور ما شاء الله كلهن نقشة وحدة، واللون هذا قدام عينكم، الطيور كلها صابغة. هذا بدرنق، والبدرنقات مالتهم ضايعات ويا الحمر بالوانهن. صلى الله على محمد وآل محمد. راح اخلي رقم تليفوني، واللي يريدهن ينتصل ويتدلل. أمانة الله أمهاتها كلها غر وقطات، اللي ياخذها يخليها للتبزير ويندعي لي. تحياتي لكم.